درت الحاشية، درتها كبيرة، درت لي ما كثرتش les fleurs. يكفينيش الوقت. لا، انا ما يكفيني، شوفي. انت ما درتي ال sac، حصلتي كاع صنع. ها نسقم. ها تعلمي، شوفي، ها سهله، دور هذا ما شدي. علاش؟ علاش؟ ما يكفينيش الوقت، انا بقى لي ال sac، تقلقت بزاف. واذا ما كملتش شوف كم دخلني. Bon، انا درنا له من هكذا، تكون نزيد له شوية باش تعطي لها هكا لمسه شابه. ملي جيتي انت تهضري. هكاك وراني كملت، خدمت حاجة شابه. ما حبيت تشوفوا، ما حبيتش كاع تخرج. ايه، على بيها ما حبيتش نلصق بيه. لا، انا مانيش نشوف مليح. ميت ميت. بس انا على لصقت لي، شوف كيف لصقت لي، لصقت لي بس بيها.